السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بالنسبة للناس اللي عاوزة تتعلم الرش، إن هي ترش قطعة واحدة، اللي عايز تتعلم الرش عامة، عايز ترش قطعة واحدة، عايز ترش قطعتين، عايز ترش الجنب كله على حتة واحدة وأنت ما عندكش أي دراية بالرش، درب نفسك في الفيلر. يعني ان شاء الله هتلاقي الكلام ده مشروح بالتفصيل، ازاي ترش جنب وازاي ترش قطع وازاي تعمل لحام ورنيش او كونكشن اريا. ده هتلاقيه في فيديو في التعليق المثبت، فيديو مشروح فيه الاساسيات بفضل الله تمام بشكل سليم. انت عاوز ترش بقى تجيب من تحت لفوق او من فوق لتحت وخايف العربيه تسال منك في الكابينه، ابدا بالفيلر. يكون معاك عربيه عزل بطن فيلر، خش اجري على العربيات العزل بطن فيلر وابدا ومشي ايدك في المسدس ودرب نفسك. عايز تخش جوه الكابينه ترش عربيه كامله من تحت لفوق، تاخد الجنب كله حته واحده، درب نفسك زي ما احنا شايفين كده هو في الفيلر. ايات عربيه تكون عايز بطن فيلر، يكون معاك الفيلر يكون انسيابي، يعني فيلر اللي هو الناعم. ما تخليش الفيلر اللي هو لا، التونر بتاعه تحط التونر مظبوط بحيث ان هو يكون خفيف معاك، وتبدا الفيلر يفرد معاك في قلب الجنب عشان تعرف تتحرك بالمسدس زي ما انت شايف اهوت كده. بتبدا اللي انت بتمشي على مهلك، توكل على الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وامشي على مهلك. لو حصل حاجه كده كده انت في مرحله الفيلر، يعني لا قدر الله في اي حاجه بسهوله جدا هتعرف تعالج الموضوع. حصل تسييله، حصل حاجه، الموضوع جدا انت لسه قبل مرحله الرش هتصنفرها وتبدا اللي انت ترش عليها. ولو عملت لك سن التنفيس او حاجه بتلقطها بالمعجون الخاص بالطلقيط اللي هو على فيلر المعجون اللي هو الكومبي الناعم دون، وتعالج الموضوع مفيش اي مشاكل. لكن ما تدخلش مره واحده بطرق جديده عليك في الكابينه، ولا قدر الله ممكن يحصل معاك تسهيل او حاجه، تعمل الكونكشن اريا او اللحام بتاعك، ترش الرفرف والباب وتعمل اللحام بعيد عن الفاصل. جرب في الفيلر، امسك المسدس واعمل الكونكشن اريا زي ما هي مشروحه في الفيديو اللي هتلاقيه في التعليق المثبت. هنا طبعا انت ده تاني وش، انت بتسيب الفلاش تايم، لازم تستنى فلاش تايم اللي هو زمن تطاير التنر. يعني اول وش يجف ما تقعدش تهوي عليه بالمسدس، سيبه يجف براحته وخلي التنر يتبخر براحته، وما تخفش الفيلر بالتنر بتاع الجراكن. الفيلر يتخفف بالتنر اللي هو خاص بيه اللي مكتوب على العلبه، تنر رقمه كذا، تنر الفرن، تنر نضيف، عشان خاطر ما يسببلكش مشاكل بعد كده في الدهان والتغطيه والعزل ما بين المعجون والدهان. زي ما احنا شايفين هنا بنرش قطعه واحده، تدرب نفسك. انا اجيب من تحت لفوق اهو، انا ادرب نفس الفيلر. المشكله فيها ان الحمد لله ملحوقه، الموضوع كله ممارسه. لكن يعني انت ممكن تعمل حاجه حلوه برضه، على فكره كنا شرحناها في الفيديو اللي هتلاقيه في التعليق المثبت. يكون معاك عربيه زي كده هو عايز تدرب نفسك فيها، املى المسدس ميه. يعني الحاجات اللي دي حاجات اجتهاديه، يعني مش حاجات ليها قاعده او حاجه. املى المسدس بتاعك ميه، املى المسدس في عربيتك انت حتى، وابدا اللي انت عايش نفسك الخيال اللي انت بترش عربيه، وامشي بالمسدس كده وحاول ان الميه ما تريحش او تسيل منك. حاول او عينك على فكره على الفيلر وانت بترش، يكون معاك مسدس الفيلر دون مسدس HVLB. المسدسات HVLB ما بتعملش عفره في المكان، لانه مسدس بياخد ضغط الهواء من الموتور. بتظبط انت بالعداد اللي عند المسدس ضغط الهواء مثلا 2 بار، بيطلعوا لك من عند وش المسدس 7/10 بار، غير المسدسات الضغط عالي اللي هي بتاخد 2 بار وبتطلعه 2 بار، او بتاخد 2 بار وبتطلعه من عند وش المسدس 1.8 او 1.7 بار. وهنا طبعا الفيلر مسدس خاص بالفيلر فونيا 1.7 او 1.8، لان احنا عارفين الفيلر اللحميه بتاعته عاليه، لحميه الفيلر عاليه، فمحتاج فونيا واسعه عشان يبدا ان هو يخرج منه. فانت تدرب نفسك في الفيلر، وننصحك تشوف الفيديو في التعليم المثبت. يعني الحمد لله فيديو كويس. عندك انت عربيه عايز برضك تدرب نفسك فيها، هات الورنيش المائي بتاع الحيطان. شفت الورنيش بتاع الحيطان؟ الحاجات اللي بقول لك عليها حاجات اجتهاديه، عشان ما تروحش ايه تفتكر ان الكلام ده مفيش سيستم قال الكلام اللي بقول لك عليه ده، ولكن انت درب نفسك. اي عربيه عايزه تتبطن فيلر كلام من ده، اجري عليها، روح انت بطنها، امسك المسدس كده هون وبطنها. على فكره في مسدسات فيلر فونيا 1.7 و1.8 HVLB وRB. انت اختار دايما المسدسات HVLB اللي هي بتطلع من عند وش المسدس ضغط منخفض، عشان ما تعملش عفره في قلب المكان وما تخشنلكش الفيلر على جسم العربيه. فانت حبيبي درب نفسك، تجيب عربيه بتاعتك اخويا، وتجيب كازيلة ورنيش مائي بتاع الحيطان. ما تضحكش في الكلام، هي عادي الحاجه، الموضوع في ايدك، وتبدا اللي انت ترش العربيه بتاعتك.
هو كده كده ورنيش انت لو غسلته بالميه هينزل يعني على طول، ما فيهوش حاجه، ولكن ما تجيبش ورنيش يكون بيمسك على العربيه على طول. اقول لك بلاش الغي موضوع الورنيش المائي دون، وخليك في الميه. املى المسدس ميه، املى المسدس ميه ورش، وخليك بعيد شويه بالمسدس بحيث ان انت حركتك تبقى قليله، لان لو قربت ايدك هتضطر ان انت تقعد تمشي كتير على الجنب. فانت ابعد ايدك وخلي الرايه كبيره تفرش معاك علشان خاطر تجيب الجنب كله، يعني الجنب كله تجيبه في حاطه رايحه وحاطه جايه، واخد بالك. المره اللي جايه لا تقرب ايدك شويه وبرده ما تسيلش بالميه، واخد بالك. ان شاء الله بالطريقه دي مره على مره هتلاقي نفسك بتتعود. خش بعد كده هون بالفيلر، ان شاء الله ربنا يكرمك تخش بعد كده جوه الكابينه، توكل على الله، سمي الله، وان شاء الله الموضوع هيبقى سهل معاك. ننصحك ان شاء الله تشوف الفيديو اللي في التعليق المثبت. الموضوع كله ممارسه، الموضوع كله ممارسه وتعود. خلي وكيلك ربنا. الفيديو عجبك قول رايك في التعليقات، يعني حته اللي تجربها بالميه او الورنيش المائي اللي هو تغسله على طول، كلام دي حاجات على فكره مش مذكوره في اي حاجه، ولكن يعني بنحاول ان احنا ايه نسهل الموضوع مع بعضنا علشان خاطر يعني اخواننا اللي هم المبتدئين خريج المدارس وكده، رجاله ما عندهمش فكره بالحاجات دي. اللي محترف طبعا هيشوف الكلام دون يعني عادي بيعمله وهو مغمض، ولكن اخواننا المبتدئين فعلا يعني حاجه زي كده ممكن نجربها فعلا. يجيب اللي يخش على الفيلر يدرب نفسه في الفيلر قبل الكبير، ان شاء الله ان شاء الله الموضوع هيبقى سهل معاه. يا رب يكون الفيديو عجبكم وسهل يا رجاله، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.